السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. والله عندي واحد الملاحظة يا المشاهدين الكرام. على بالكم أي واحد يروح للحديقة وكان يبغي يروح يتفرج التشيطة يخلص باش يدخل يتفرج التشيطة يخلص. كي يدخل يتفرج التشيطة ماشي غير يخلص، يقلع يدي حاجة كادو للتشيطة. يدير لها كاوكاو، يدير لها المهم حاجة. وراكم شفتو هذوك التشيطات في بجاية، كي تجي فايت عليهم يليق تعطيهم الكاوكاو ولا تعطيهم البنان. نتوما تفرجوا الفيديوهات jamais ما ديرهاش. مالي تشيطة في بجاية خير مني انا مي راني ندير live. لا حول ولا قوة الا بالله. على بالكم بلي الافكار اللي نمدهم لكم انا والله العظيم تروحوا الاساتذة جامعيين ما عندهمش حلول. انا نقدم حلول، اقسم لكم بالله لا وزراء ما يقدموا هذه الحلول اللي راني نقدمها انايا. وانت غير باش دير j'aime، هذا دليل باللي غالبيتكم كاع ساعة عليك. ها جو تدوا الافكار وتروحوا، الله لا تربحكم.